ذعر في شوارع تل أبيب. إنها المرة الأولى التي يعم الذعر فيها بهذا الشكل منذ عام 1991 أبان حرب الخليج، حين أمر الرئيس العراقي السابق صدام حسين بإطلاق صواريخه نحو إسرائيل. الصواريخ التي تستخدمها حماس دليل على أن قدرتها القتالية ازدادت قوة، وأنها تمتلك صواريخ متطورة بعضها طويل المدى كتلك التي استخدمها ثوار ليبيا حين إطاحتهم بمعمر القذافي ونظامه. الأسلحة والذخائر تأتي من ليبيا قاطعة آلاف الكيلومترات، تعبر مصر ثم تعبر سيناء. تشكل الصواريخ الفلسطينية التي تزداد كثافتها وتواترها خطرا حقيقيا على إسرائيل. صواريخ لم تعلن أي من فصائل المقاومة الفلسطينية الكثيرة مسؤوليتها المباشرة على إطلاقها على العاصمة الاقتصادية لإسرائيل. حسب معرفتي هذه الصواريخ لم تطلق من قبل حماس ولكن من قبل حركة الجهاد الإسلامي. هذا يعني أنه في غزة، وحيث من المفترض أن الحكومة بيد حماس، تأتي هذه الخطوة التصعيدية من قبل قوة عسكرية غير حماس. والسؤال هو مع من ينبغي أن تناقش إسرائيل وقف إطلاق النار؟ الجيش الإسرائيلي يقول إنه قد تم إطلاق أكثر من 280 صاروخا من غزة على إسرائيل منذ ظهر يوم الأربعاء. اعترض نظام القبة الحديدية 131 صاروخا منها وشل قدرته في الهواء.